خاوتي خواتاتي جيسبر راكم مليح باسكو اليوم انا ما رانيش كاع مليح يا خاوتي باسكو راني توجور او ماروك. درت لكم البريمير فيديو اللي سمعتوها واللي شفتوها وين تكلمت على سكون بو ابون دو سو بيي اللي هو جارنا وما عندهم ني بترول ني غاز وما بانين اون ايكونومي ولا قاعدين يعيشوا بلي موان تاعهم. انا اليوم راني في طونجي جي كيتي كازابلانكا راني في طونجي. طونجي سي اون فيل سيتيو او نور دو بيي دو ماروك وماناش بعيد على اسبانيا ولا لو ديترو دو جيبرالتار. اسبانيا راهي منا واحد 15 كيلومتر. المهم انا مانيش هنا اونكور فوا باش نقول لكم بلي المغرب خير من الجزائر ولا الجزائر خير من المغرب mais je rentre pas dans ces conditions et dans ces débats débiles. Je suis là pour vous dire qu'il y a un pays les bla pétrole bla gaz bla les richesses bla les rentes bla aucune rente pratiquement. Alors ben il y a une économie où ils se débrouillent avec leurs défauts. Ils ont des défauts اللي في طنجة لقينا par exemple حنا des enfants مساكين يطبقوا jusqu'à 2 heures du matin. هذه الافات بالك ما نلقاوهاش في الجزائر ولكن عندهم d'autres qualités وين حنا ديباساونا فيهم. Ils nous ont dépassé par exemple في la gestion des ports. هنا في طنجة يا خالتي عندهم واحد لو بور اسمه طنجيمات parmi les plus grands ports de l'Afrique toute l'Afrique du Nord. طنجيمات واش معناتها؟ C'est un grand port, les baies exportés ou importés et qui est très bien équipé et qui est connecté à toute une plateforme logistique internationale. حنا زوج رماركينا في اللي دي تاعهم. هما هذا البروجي كنا حنا حابين نديروه زمان. برك هما زادوا عليها اون ايدي اللي حنا بالك نتعلموا عليها ونربحوا بها. سي كوا سي لي زون فرانش. هنا في طنجة عندهم دو زون فرانش. واش معناتها زون فرانش؟ زون فرانش معناتها يجيهم ان انفستيسور ايترونجي ما يخلصش لي زامبو ولكن يفي سون امبلوا تما ما يخلصش بزاف لي زامبو ا كونديسيون كي ريكروت بوكو دو ماروكان. رونو جاو قعدت تما dans un pour 600 millions d'euros داروا البروجي تاعهم تما في طنجة. ils ont recruté énormément de marocains عم يخدموا المونتاج تاع 200,000 فييكول وبليزين هذه راح يلحقوا jusqu'à 2 milliards d'euros d'exportation de véhicules. alors que حنا يا خوتي ما جاو يجونا هادو لي بيجو لي رونو بالسيف وما رانا نكسبورتي والو رانا نديرو المونتاج avec un taux d'intégration très faible وما ربحنا والو لي ديفيز pour notre pays. حنا هذه ليدي تاع فان ان بور ان غران بور كيما طنجيمات كونيكتي à toutes les plateformes logistiques internationales وباه نقدروا نديروا دي زون فرانش. كنا حابين نديروها زمان في الجزائر حابين نديروها في جيجل. سمعنا لو فام بور تاع جيجل تاع جنجن داك سمعوا به طاح فيه شويه شتا مسكين غرق تانو ما خدموش مليح وابوندوناوه. بروبوزينا نديرو ان بو سير مع مسيو ربراب الى ان بروجي بور لو بروبوزي في كاب جنات اكوتي دارجي فالي ديلوكاليزي لو بور دارجي اللي يوسخ في المدينه كي اونتر ديناتوري الجي حطوه في كاب جنات بور بوفوار ابخي فير اوسي دي زون فرانش اكسيتيرا بور رامي لي انفستيسور. ما داروهاش حتى هذا العام باش راح ينفيستيو 3 مليار دولار بلوتو باش يديروا ان بور في شرشان مع لي شينوا. اوركو حنا لو كان هذا اون ا بيردو تو سو طون لا اون ا اوكين سيز ايدي لا. اوركو هما نو فوازان ماروكان داروا ديجا طونجيمات راهم يكسبورتيو وراهم داروا دي زومبلوي وجابوا رونو اكسيتيرا. حنا في الجزائر عندنا واحد العقده سماها 51 49 يقول لك الانفستيسور ايترونجي باش تدخل عندنا لازم حنا يدي غير 49 حنا نديروا 51. انا باك نسقسيكم اسكو فو بريفيري با يدخل ان انفستيسور ايترونجي نعطوا له اكثر من يدي كاع 100% دو كابيتال وشنو يخدم لي برودوي افيك ان تو دانتيغراسيون الفي ويركروتي لي بوكو دارجان وانتهينا من الشوماج والميزيريا اللي تخبطنا في بلادنا. ولا نجيبو ان انفستيسور ايترونجي يدي غير 49 والبروجي ما يمشي ما كاين ني تو دانتيغراسيون ني بوكو دومبلوي. انا حبيت نقول لكم باللي هذه البلاد مروك بلا موان بلا غاز بلا بترول اكسيتيرا خرجوا ايزون افونسي مونطالمون ولقاو دي موديل ايكونوميك انتيريسون. وعلاش حنا يا جماعه واش رانا نديرو هنا ما نقدروش نديروها قبل في جيجل تي بازا عندنا با اكسيتيرا نوتر بيي كومبيان دو طونجيمات حنا الجزائر نقدروا نديروهم وكومبيان دو زون فرانش حنا نقدروا نديروهم اي كومبيان دو ميلي دومبلوي دي مليون دومبلوا اون بو غاني. هاوليك لو ديبا auquel je vous invite. يعطيكم صحه خاوتي خواتاتي نتلاقاو في ساعات.